السلام عليكم، كل سنه وانت طيب يا كوتش. والنهارده الحلقه الثانيه من قصه وفزوره عن اسطوره. بتمنى لو الحلقه اللي فاتت كانت عجبتك، وبعتذر لو في معلومه وقعت او حتى المونتاج ما كانش احسن حاجه. عايزك بس تبقى معايا في الصوره ان اول حلقتين ثلاثه انا لسه بجرب واشوف الفورمات، لان انا اول مره اعمل قصه عن سيره ذاتيه للاعب، فالموضوع مش سهل. وخليك معايا وان شاء الله تشوف تغيير من الحلقه دي النهارده. فدلوقتي هسيبك مع الشرح عشان تعرف الحلقات بتمشي ازاي. وبص يا كوتش عشان ما تتوهش مني، احنا في الاول هنبدا بفزوره تبقى نبذه سريعه عن اللاعب اللي احنا هنتكلم عنه، زي مثلا لعب في ريال مدريد ومانشستر يونايتد، معاه 5 دوري ابطال اوروبا بس ما كسبش كاس العالم، وحاليا بيلعب في السعوديه وهو الهداف التاريخي لكره القدم. يبقى مين بالظبط كده؟ ليونيل ميسي. واول بقى لما اظهر لك هوايه اللاعب اللي انت تبقى اصلا عرفته قبلها بكام ثانيه، هنبدا نحكي قصته مع عالم كره القدم. شفت الدنيا سهله وبسيطه ازاي يا عم؟ فبقى ما تنساش اللايك والاشتراك وانك تفعل الجرس وتعمل شير وتكتب لي كومنت عايز مين اللاعب في الحلقه الجايه. وتعال نخش على اول حكايه معانا النهارده، وافتكر ان انا مش هقول لك اسمه، لسه هقول لك فزوره. فهمت بقى يا كوتش الحلقه ماشيه ازاي؟ يلا بينا بقى نبدا الحلقه اللي فاتت انا قلت لك كان على احسن لاعب حبيته في حياتي. الحلقه دي بقى تاني احسن لاعب حبيته في حياتي وهو برده مهاجم. والفزوره بتاعتنا النهارده بتقول ان اللاعب اللي معانا النهارده ده لاعب ما تفهمش هو اسطوره ولا لا. راجل معاه كل الالقاب اللي بيحلم بيها اي لاعب كره قدم المهمه. عايز كاس عالم موجود، عايز يورو بدل واحد موجود 2، وفي البطولتين واحده سجل هدف الفوز لمنتخبه خلاه يتوج بالبطوله لاول مره من 44 سنه، وفي البطوله الثانيه خد الهداف بتاع البطوله. طب بالنسبه للبطولات مع الانديه ايه النظام؟ هتلاقيه معاه دوري ابطال اوروبا ومسجل جول ما يتنسيش في الكامب نو، وكمان هتلاقيه معاه شويه فكه بقى، كاس عالم انديه، على دوري اوروبي، على سوبر اوروبي. وبرغم كل الانجازات دي الراجل معهوش ولا دوري اسباني ولا دوري انجليزي، مع انه لاعب الاثنين من اقوى انديه الدوري الانجليزي هم تشيلسي وليفربول، ولاعب في اسبانيا للطرف الثالث الاقوى في اسبانيا وهو اتلتيكو مدريد. واللقب اللي هو مشهور بيه واللي جماهير فريقه طلعته عليه هو النينو. فلو عرفت احنا بنتكلم على مين قول لي في الكومنتات، انا نازل لك هويته. وبطل قصتنا النهارده هو نينو فرناندو توريس. فرناندو توريس اللي حرفيا قصته دي واحده من اغرب القصص اللي انا كتبتها. الراجل مره واحده تلاقيه عامل كده، بعدين عمل كده، بعد كده يطلع كده، بعد كده برده يطلع كده. فخليك معايا واحكي لك الدنيا ماشيه ازاي بالنسبه لفرناندو توريس. وفرناندو توريس اللي مواليد 20 مارس 1984 في مدينه مدريد. وتوريس اللي اتولد في عيله بسيطه بس مش فقيره، وكان دايما على طول جده بياخده من وهو صغير يروح يتفرج على ماتشات اتلتيكو مدريد، وزيه زي اي مشجع في المدرجات وهو صغير كان نفسه في يوم يكون هو اللي بيلعب في الملعب والناس تتفرج عليه. وقدر في سنه 95 وهو عنده 11 سنه ينضم لاكاديميه اتلتيكو مدريد، وابهر الجميع وقتها. لقوا عنده ذكاء وسرعه ومهاره وبرود اعصاب مش موجود عند اي لاعب في سنه. وفي موسم 97 98 اتصعد لفريق تحت 20 سنه وهو عنده 14 سنه وقتها، وقدر خلال الموسم واحد يلعبه مع فريق الناشئين يسجل فوق ال 58 جون. وساعتها النادي قال لك ده هو ده مشروع المهاجم اللي هينقذنا من اللي احنا فيه، لحد ما حلمه اللي كان بيحلم بيه وهو واقف في المدرجات بيشجع فريقه يتحقق ويتصعد لفريق اول ويلعب معاهم اول ماتش رسمي وقتها سنه 2001 2002 وهو عنده وقتها 17 سنه بس. واتلتيكو مدريد وقتها ما كانش اتلتيكو مدريد زي دلوقتي اللي بينافس برشلونه وريال مدريد، لا طبعا ده اتلتيكو مدريد وقتها كان فريق اقل من العادي، لدرجه ان في الموسم ده اصلا كان بيلعب في الدرجه الثانيه. وقدر وقتها صاحب ال 17 سنه يساهم في صعود اتلتيكو مدريد للليجا مره ثانيه بعد ما لعب معاهم 38 ماتش، قدر انه يسجل 6 اهداف ويصنع 6 زيهم ويرجع اتلتيكو مدريد للليجا ثاني. وده كان مجرد تسخين بس من نينو. وفي اول موسم ليه في الليجا موسم 2002 2003 يخلي اتلتيكو مدريد يضمن انه يقعد في الدوري ويحتل معاه المركز ال11. وقدر وقتها يلعب مع اتلتيكو مدريد 29 ماتش يسجل 13 جون ويصنع 5 وهو لسه 18 سنه. وقتها هيفرض نفسه كموهبه جباره جايه في الطريق. وفي الموسم الثاني موسم 2003 2004 بيكمل على الاداءات الجباره اللي كان بيقدمها مع اتلتيكو مدريد، ويقدر يخلي اتلتيكو مدريد يفنش الدوري في المركز السابع في الدوري. والموسم ده اللي كان بطل الدوري وقتها فريق فالنسيا. وفي الموسم ده لعب 32 ماتش مع اتلتيكو مدريد، قدر انه يسجل 19 ويصنع 6. والمفاجاه مش ان هو كان النجم الاول للفريق، لا دي كانت حاجه عاديه. المفاجاه ان هو ياخد شاره قياده اتلتيكو مدريد في الموسم ده، ويبقى اصغر لاعب في تاريخ اتلتيكو مدريد ياخد شاره القياده وهو عنده 19 سنه. والرقم ده لحد دلوقتي متسجل باسم فرناندو توريس. ومن هنا بقى بدات اتلتيكو مدريد تطلع عليه لقب القائد النينو، قائد الصغير. ما اعرفش هم كده اصلا بيعظموه ولا بيقلوا منه ولا مش فاهم. وفي الموسم اللي بعده اللي هو موسم 2004 2005 المفروض يبقى موسم الحصاد لاتلتيكو مدريد. فريق في الموسم الاول صعد من الدرجه الثانيه، الموسم الثاني خد ال11، الموسم الثالث خد السابع. المفروض بقى الموسم الرابع ده يبقى هو موسم الحصاد واتلتيكو مدريد يخش بين افضل 4 في الدوري الاسباني. بس للاسف رجع تاني اتلتيكو مدريد يخلص الدوري في المركز ال11. بس ده ما اثرش على الاداءات الجباره اللي توريس بيقدمها، لان في الموسم ده لعب 29 ماتش سجل 16 وصنع 5. وفي الموسم اللي بعده موسم 2005 2006 برضه
وبرضه يفضل اتلتيكو مدريد بيقدم نفس الاداءات الوحشه اللي هو بيقدمها ويقرر ان هو يحتل المركز العاشر في الدوري الاسباني. وفرناندو توريس وقتها لعب 32 ماتش قدر ان هو يسجل 17 ويصنع 6. وفي الموسم الاخير لنينو مع اتلتيكو مدريد موسم 2006 2007 قدر تاني يرجع اتلتيكو مدريد انه يبقى موجود في المركز السابع في الدوري الاسباني، وده كله بسبب المساهمات اللي عملها في الموسم ده لما لعب 28 ماتش قدر ان هو يسجل 14 ويصنع 5. وكده بقى اجمالي ارقام توريس مع اتلتيكو مدريد قدر ان هو يلعب معاهم 244 ماتش يسجل 91 جون ويصنع 26. وافتكر ان دي الفتره الاولى لان لسه في فتره ثانيه والارقام دي هتزيد. وليه بقى في فتره ثانيه؟ لان توريس قرر الرحيل على اتلتيكو مدريد لان شايف النادي مش قادر ينافس ولا قادر يظهر الموهبه الجباره اللي عنده، فقرر ياخد الخطوه ويروح تجربه جديده في دوري جديد وهو الدوري الانجليزي. لما قدر في صيف 2007 فريق ليفربول يشتريه بمبلغ وقتها كان 20 مليون، وده كان مبلغ كبير وقتها سنه 2007. ووقتها طلعت الصحافه تهاجم ليفربول وتهاجم توريس وتقول لهم انتوا ازاي تدفعوا 20 مليون لاعب اقوى موسم قدمه كان موجود في المركز السابع مع فريقه، ولاعب ما لعبش ولا ماتش لحد دلوقتي في دوري ابطال اوروبا وهو عنده 23 سنه. بس نينو احتفظ بالرد وقرر ان هو هيرد في الملعب ويسكت كل الالسنه ويعمل احسن موسم في تاريخه تقريبا ويخلي ليفربول يخلص الدوري وقتها في المركز الرابع. وارقام توريس في الموسم ده في كل البطولات انه يلعب 46 ماتش ويسجل 33 جون، منهم 23 جون في الدوري الانجليزي بس، وبقى اول لاعب اجنبي في تاريخ ليفربول يسجل فوق ال 20 جون، والرقم ده طبعا اللي كسره بعد كده محمد صلاح. وكمان في دوري ابطال اوروبا وصل لنص نهائي دوري ابطال اوروبا بس خرج من تشيلسي، والبطوله دي اللي خدها وقتها مانشستر يونايتد. تيجي بقى تقول لي ده ما خدش ولا بطوله مع ليفربول وحتى ما خدش لقب هداف الدوري، ازاي احسن موسم في تاريخه؟ اقول لك نسيت اقول لك اللي كان فيه بطوله يورو 2008 وقتها، وتوريس قدم بطوله ولا اروع مع منتخب اسبانيا وقتها وقدر ياخد منتخب اسبانيا ويوصل بيه للنهائي. وعشان يختم الموسم الجبار اللي بيقدمه مع ليفربول ومع منتخب اسبانيا ده احسن ختام، قدر ان هو يسجل الهدف الوحيد في ماتش اسبانيا والمانيا في يورو 2008 وهدف تتويج منتخب اسبانيا ببطوله اليورو وقتها، وده كان اول يورو منتخب اسبانيا ياخده من 44 سنه. ووقتها ده كان احسن رد من نينو على الصحافه اللي هاجمته في بدايه الموسم، وقتها فرض نفسه في اوروبا وكونه احسن مهاجم موجود في العالم وهو لسه عنده 23 سنه بس. وفي الموسم الثاني موسم 2008 2009 زي ما كان متوقع قدر يخلي ليفربول ينافس على بطوله الدوري لحد اخر الجولات، بس في الاخر يخسر البطوله بفرق 4 نقط للبطل وقتها مانشستر يونايتد. بس على الناحيه الثانيه وقتها في بطوله دوري ابطال اوروبا قدر فريق ليفربول يخرج ريال مدريد من دور ال 16 بنتيجه كبيره وهي 5-0 مجموع الماتشين، وقدر فرناندو توريس يسيب بصمه في الماتش ده ويسجل هدف ويعمل احتفاله الشهير ويرفع اسمه قدام الكاميرات. بس برضه للموسم الثاني على التوالي يقدر تشيلسي يخرج ليفربول من دوري ابطال اوروبا بعد ما الماتش الاول خلص 3-1 لتشيلسي، والماتش الثاني واحد من امتع ماتشات دوري ابطال اوروبا خلص بنتيجه 4-4، بس ما كانش كافي التعادل ده وخلى ليفربول يخرج من البطوله من الباب الكبير او الصغير مش عارف يعني. ووقتها نينو قدر ينهي الموسم مع ليفربول ب 43 ماتش مسجل خلالهم 25 جون وصانع 5، بس كل الارقام دي ما كانتش كافيه ان هو ياخد بطوله كبيره مع ليفربول. والمفروض بقى في الموسم الثالث اللي هو موسم 2009 2010 يبقى موسم الحصاد ويقدر توريس وليفربول ياخدوا الدوري. في الموسم الاول مع بعض خدوا المركز الرابع وفي الموسم الثاني خدوا المركز الثاني، فده المفروض الموسم اللي ياخدوا فيه بطوله الدوري. بس للاسف لعنه الاصابات تضرب صاحب ال 25 سنه وقتها فرناندو توريس ويغيب عن ليفربول معظم مباريات الموسم، وده اللي خلى ليفربول يفنش الموسم في الاخر في المركز السابع. وكمان في دوري ابطال اوروبا بيخرج بفضيحه من دور المجموعات. بس برغم الموسم الكارثي لليفربول والاصابات لفرناندو توريس قدر يخلص الموسم في الاخر في كل البطولات ب 22 هدف مسجلهم و5 صناعه. وتفتكر بقى ان ده موسم كارثي بالنسبه لفرناندو توريس، الراجل ما عملش اي حاجه، بس عايزك تفتكر ان احنا في موسم 2010 وفي بطوله دوليه وهي كاس العالم 2010 في جنوب افريقيا، واول ما بتيجي سيره بطوله دوليه فرناندو توريس بتغير 180 درجه. وبرغم الاصابات اللي عانى منها طول الموسم والمستوى المتذبذب اللي ظهر بيه قرر ديل بوسكي ياخد الريسك على فرناندو توريس ويضمه لقائمه منتخب اسبانيا المتجهه لجنوب افريقيا. وطبعا مستنيين اقول لك ان توريس قدم كاس عالم عالمي وجاب لهم البطوله وكان سبب ان هم يصعدوا النهائي، بس كل الكلام ده ما حصلش لان فرناندو توريس اصلا ما لعبش اساسي طول البطوله وكمان ما سجلش ولا هدف، لا وكمان ده في ماتش النهائي نزل في الدقيقه 115. بس كل ده بيتنسي اول ما انيستا بيسجل هدف الفوز على منتخب هولندا وبيعلنوا وقتها منتخب اسبانيا بيفوز بكاس العالم سنه 2010 وفرناندو توريس بيرفع البطوله وكل حاجه عملها في الموسم بتتنسي ويبقى اسمه في الاخر بطل العالم فرناندو توريس. وفي الموسم اللي بعده موسم 2010 2011 ليفربول بيبدا الموسم من غير فرناندو توريس اللي كان عنده اصابات كتيره، وده اللي خلته يلعب معاهم لحد يناير ويسجل 5 اهداف بس ليه لعب معاهم لحد يناير بس؟ لان تشيلسي دخل على الخط وقرر يعمل واحده من اقوى الصفقات في العالم والدوري الانجليزي وقتها، وهو اللي يشتري النينو من ليفربول بمبلغ
وقتها 50 مليون يورو، والصفقه دي وقتها كانت اغلى صفقه انتقال مهاجم في الدوري الانجليزي. وانا عايز اقول لك ان تشيلسي لسه محافظ على الرقم ده لحد دلوقتي في صفقه انتقال لوكاكو من انتر ميلان لتشيلسي ب 115 مليون. فوالله العظيم تشيلسي ده لقطه. وانا عايز اقول لك ان ليفربول خد ال 50 مليون من تشيلسي كده، طلع على اياك اداهم مش عارف 15 ولا 20 مليون، جاب سواريز والباقي للتاريخ. طب بالنسبه للراجل اللي دفع فيه 50 مليون فرناندو توريس، احب اقول لك ان هو لا استحمل الضغط الجماهيري ولا الضغط الاعلامي على الصفقه، وانهار تماما مع تشيلسي. وفي نص موسم 2011 ولا النص الثاني لعب مع تشيلسي 14 ماتش ما سجلش معاهم ولا هدف ولا صنع جون، وده اللي خلى الجماهير تزوم عليه وتقعد تصفر عليه. بس كل ده ما اثرش على موسم تشيلسي وخلاهم ينهوا الموسم في المركز الثاني. وفي دوري ابطال اوروبا خرج تشيلسي من دور الثمانيه قدام مانشستر يونايتد اللي برضه خسر له الدوري في الاخر. وفي الموسم الثاني لتوريس مع تشيلسي اللي هو موسم 2011 2012 كمل توريس على الاداءات السيئه اللي بيقدمها مع تشيلسي وفقد مكانه الاساسي في التشكيله، وكان اغلب الوقت قاعد على الدكه، ونهى الموسم في الاخر ان هو يسجل مع تشيلسي في كل البطولات 11 جون بس. ده اللي خلى الجماهير مش طايقاه، وكل ما يلمس كوره تقعد تصفر وتزوم عليه. بس جت لحظه واحده بس غيرت كل ده وخلت الجماهير اللي كانت مش طايقاه وعماله تصفر عليه وتشتم فيه تهتف باسمه وتفضل فاكراه. توريس نزل في الدقيقه 80 من ماتش الاياب من مواجهه تشيلسي وبرشلونه في دوري ابطال اوروبا 2012 في الكامب نو، والنتيجه كانت وقتها 2-1 لبرشلونه، ومجموع الماتشين 2-2، وبالنتيجه دي كانت تشيلسي يتاهل كده كده. بس برضه برشلونه كان ضاغط تشيلسي وكان ممكن في اي وقت يخش فيهم جون يضيع عليهم ويخليهم يخرجوا من البطوله. وجات الدقيقه 91 وحرفيا فريق برشلونه كله جوه منطقه جزاء تشيلسي، كره تايهه يشيلها مدافع تشيلسي، تروح الكره لفرناندو توريس اللي اتفاجئنا اللي واخد الكره انفراد من قبل نص ملعب وراح على فيكتور فالديس، ويعدي فيكتور فالديس ينام على الارض ويحط الكره في الجون ويضمن التاهل الرسمي لتشيلسي لنهائي دوري ابطال اوروبا. ويصالح جماهير تشيلسي بالجون ده اللي ريحهم كتير قوي، وكانوا قاعدين على اعصابهم وكانوا قاعدين 50-50 احنا صعدنا بس لو جه فينا جون كنا هنضيع. جه توريس وخلص كل الكلام ده بجون هيفضل اكيد موجود في تاريخ دوري ابطال اوروبا. هو احنا في موسم ايه كده فكرني؟ موسم 2012 صح؟ وفرناندو توريس عامل موسم ولا اسوأ صح؟ بس انت طبعا نسيت ان في بطوله دوليه وهي يورو 2012، وبرده قرر مدرب منتخب اسبانيا وقتها ان هو يستدعي فرناندو توريس للمنتخب، تقريبا كده كانوا بيتفائلوا بيه. وتوريس اللي في اول ماتش في البطوله سجل هدفين قدام ايرلندا الشماليه، والجماهير قالت وقتها بس الجونين دول هيبقى هم عوده توريس تاني للفورمه اللي كان ماسكها. بس بعد الماتش ده على طول وفي تاني ماتش قدام تشيلي بدأوا كاساسي، بس بسبب سوء الاداء اللي كان بيقدمه رجع تاني يقعد على الدكه لحد ما منتخب اسبانيا في الاخر بيوصل النهائي، وكان كسبان وقتها منتخب ايطاليا بنتيجه 2-0 في الشوط الاول لحد ما تيجي الدقيقه 75 وينزل فرناندو توريس من على الدكه ويقرر ان هو لازم يسيب بصمه في البطوله دي، ويقدر في الدقيقه 81 يسجل الهدف الثالث لمنتخب اسبانيا. تقول لي طب ايه البصمه في كده؟ الماتش اصلا خلصان من الاول. اقول لك اللي بالجون ده توريس بقى عنده 3 اهداف زيه زي 5 لعيبه في البطوله وبقى هداف البطوله معاهم. بس توريس كان محتاج يا اما يجيب جون كمان يا اما يعمل اسيست عشان يضمن اللقب لوحده، وده اللي عمله في الدقيقه 89. يقرر انه يعمل اسيست لزميله في الفريق وقتها خوان ماتا اللي بيسجل الهدف الرابع، ووقتها فرناندو توريس يتوج بالحذاء الذهبي للبطوله. وانا احب اقول لك ان فرناندو توريس طول البطوله دي كلها ما لعبش الا 190 دقيقه بس. وبعد البطوله بيرجع لتشيلسي تاني ويعمل معاهم واحد من احسن مواسمه مع تشيلسي، وهو كان موسم 2012 2013 اللي وقتها خلص الموسم بتسجيله 22 جون في كل البطولات، وقدر ياخد معاهم بطوله الدوري الاوروبي، وكمان يسيب بصمه في البطوله وياخد هداف بطوله الدوري الاوروبي سنه 2013، ويقدر يسيب ذكرى حلوه لجماهير تشيلسي تفتكروا بيها، لان تشيلسي بعد الموسم ده على طول ودع عار الفريق اي سي ميلان، ومن هنا كان بدايه الانهيار بالنسبه لفرناندو توريس. وكده اجمالي الماتشات اللي توريس لعبها مع تشيلسي خلال 3 سنين 172 ماتش، قدر ان هو يسجل 45 جون ويصنع 5 وياخد معاهم دوري ابطال اوروبا والدوري الاوروبي وهداف الدوري الاوروبي، بس برضه ما عرفش ياخد دوري الانجليزي. وتجربه اي سي ميلان دي كانت الاسوأ بالنسبه لفرناندو توريس، لدرجه ان في ناس اصلا مش فاكره راح لعب معاهم، لان الراجل لعب معاهم 14 ماتش ما جابش ولا جون. وعشان بعد الموسم الكارثي ده مع اي سي ميلان بيرجع تاني لتشيلسي عشان يفسخ عقده ويبقى لاعب فري ويقرر يرجع بيته اللي رجع منه تاني في موسم 2015. بس هو رجع اتلتيكو مدريد مش النينو اللي مشي من عندهم وهو صغير، ده رجع عندهم هو اسطوره، بطل عالم وبطل 2 يورو وبطل دوري ابطال اوروبا، وقدر يستعيد شويه من مستواه مع اتلتيكو مدريد. وفي اول موسم اللي هو موسم 2015 2016 والباقي احنا كلنا عارفينه رأسية راموس والانهيار اللي حصل لاتلتيكو مدريد، وقتها فنش الدوري مع اتلتيكو مدريد في المركز الثالث. وفي الموسم الثاني
زي 2016 2017 بيلعب بس مع اتلتيكو مدريد 20 ماتش اغلبهم كبديل بسبب الاصابات، بيقدر ان هو يسجل، لازم ينهي احسن نهايه، وكان لازم ينهي وهو واخد بطوله مع اتلتيكو مدريد. النادي اللي هو من هو عنده 5 سنين كان بيقف يشجعه من المدرجات، وكان بيحلم ان هو نجم، بقى نجم للفريق ومشي من الفريق ورجع للفريق، وكل ده ما خدش معاهم بطوله، فيقرر في اخر موسم ليه ينهيها احسن نهايه، وبياخد مع اتلتيكو مدريد لقب الدوري الاوروبي موسم 2017 2018، وتنتهي رحله النينو مع اتلتيكو مدريد رسميا، ووقتها بيطلع لليابان بيلعب هناك موسمين، ويقرر ان هو ينهي حياته الكرويه في موسم 2019. وبعد ما النينو مشي من اتلتيكو مدريد، لو جينا نبص على اجمالي ارقامه مع الفريق مع اول فتره مع ثاني فتره، هتلاقيه لاعب معاهم 404 ماتش، سجل فيهم 129 جون وصنع 30، وقدر ياخد معاهم لقب الدوري الاوروبي مع كام كاس تفهيم كده. واما بالنسبه لمسيرته الدوليه، فهو لاعب مع منتخب اسبانيا 110 ماتش، قدر يسجل 38 جون، منهم جون طبعا اللي جاب لهم بطوله يورو 2008، وقدر ياخد معاهم 3 بطولات ولا اغلى، 2 يورو 8 و12 كاس عالم 2010. وبعد ما اعتزل كره القدم قال لك انا ايه، هروح اجرب المصارعه الحره دي بتقول ايه، وعمل فورمه ساحل والاروع زي ما انت شايف قدامك كده، بس ما حبش الموضوع وقرر تاني يرجع لبيته، بس يرجع المره دي كمدرب لفريق اتلتيكو مدريد تحت 19 سنه. واكيد القصه مع اتلتيكو مدريد ما خلصتش، واكيد هنشوف النينو في فتره من الفترات بيدرب فريق اتلتيكو مدريد. وبكده انا خلصت لك قصتي النهارده عن النينو فرناندو توريس. فقول لي رايك في الكومنتات، القصه عجبتك ولا لا، وعايزين الفزوره والحلقه الجايه تبقى على مين؟ يا ريت تقول لي في الكومنتات وانا هاخد منكم، وكل سنه وانتم طيبين والسلام عليكم.